ليش تبا؟ عارف، في حاجة انت تتعود عليها من اشخاص معينين، حتى لو في ناس تانية بيدوك ليها، لكن انت باسم شنو؟ انت في ناس كده بتكون في ذاكرتك يعني عند حقتهم مختلفة أو النكهة مختلفة، أو لأنهم أول ناس يعني كانوا في life ك وأول ناس ادوك ليها والاسم ذاته جا منها، فهمت؟ فبس يعني، فهسه حرام عليك تبقيني هناي كده، يعني اي ما هسه نحن اتعودنا عليك، فيلا نفس الشيء، فهمت؟ فيلا يعني هاي انا قاعد يدوني ليها. يعني مثلا لو جيت قلت لك انا ال live ده شبكتك وقعتك، انا ال live ده لو هسه قلت لك هسه انا من فاتحاه جاتني كم وحده رقم يعني، عرفتها؟ بس خليفة شبكتك وقعتك، تعال، ما طالب انت. أسامة، يا أسامة، مس السعادة، القائد الأعلى علي، اشتراكاتك، اشترك لي في القلب البرتغالي يا أسامة، شكرا لورودك. خليفة، بالضبط كده، مش هي مش ما بفهم ما ليها طعم، لكن بفهم انه النكهة ما بتزبط، يعني النكهة ما بتزبط الراس شديد، عرفتها؟ المهم ما عارف افهمها زي ما تفهمها. القائد الأعلى، أسأل يا أسامة سؤالك. والقائد الأعلى، القائد الأعلى وصلت. أسامة ما الطريقة، أنت أول مرة تيجي live، أنا ما بعرفك. القائد الأعلى علي، ألو، قاعد بيتكلم في تليفون تاني شكله. عبد الإله، أنا كويسة والله، الحمد لله تمام. مجاهد حبابك، شكرا للتكبيس، سوى ما تضغط على الشاشة. أبو عمر، حينا من الخدار. أنثى متمردة، مساء النور. مجاهد، وعليكم السلام والرحمة. علي قائد الأعلى. السلام عليكم. طفشت وين؟ حصل شنو؟ والفاتني شنو؟ طفشت. انا لا لسه قاعد بالعشرة بتاعتي دي، قاعد بالعشرة دي متابعة ساي، ما داير تجي الشغل متابعة ساي، هسه قلت اجي القى الرقم ده يتغير ساي. انت طفشت وين؟ كنت بعمل لي في حاجة. كنت بعمل لي في حاجة، okay. انا داير اقفل ال live خلاص، تعبت. طريقة الله يا خلاص. ايه خلاص، وتليفوني ذاته 40%. انا ذات 40%، سبحان الله. اي خلاص. شوف تعبت أخدي والله. كيف؟ تعبت وبدأت اصدع. خلاص يا زولة تمام، تاني حتفتحي ولا ما بتفتحي؟ نفتح تاني كده بكرة. خلاص تمام، كان لقيت طريقة مر علينا بغادي بعدين. خلاص يا زول، كان بقى صاحي. كان بيجي صح، لا نفتح بدري ان شاء الله. خلاص ظابط. خلاص انا ماشي تمام يا اكل زولة، هسي. يلا. جبت والله ما اتغديت، عرفتها؟ هسي الساعة 7:30، فما اتغديت، فطرت بدري، قلت هسه امشي اكل اول، بعد اشوف تاني حصل شنو. كم؟ 7:30؟ 7:30 عندي يعني، المغرب ذات هيأذن. كيف 7:30؟ نحن هنا عندنا 7:30. ما احنا مصر والسعودية رجعوا مع بعض وقت صيفي. الصيفي، توقيت الصيفي. اختلفنا من السودان. السودان هسه عنده 6:30، احنا بقينا مع السعودية في التوقيت الصيفي. صح يا البرنس، الصيفي هي القندي لا تخشى ضر صيفي، يعني في الحالتين والقطارة. كيف يا البرنس؟ مرة مع السودان ومرة مع اي احنا كل مرة بنتغير. في الشتاء كنا مع السودان، هسه في الصيف رجعنا مع السعودية تاني. يعني كويس، الله يعينكم ان شاء الله. اللهم امين، يعين الجميع. تمام. ها. السلام عليكم. المرة عليكم الجاية بجي السلام. بلقى اشرافي قاعد. المرة الجاية تلقى الشرف اشيل لك من منو؟ انا فترت من الناس اللي بشيل منهم، زعلت الناس دي كلها يا اخي. في شنو؟ لا لا ما انت ما قاعد تقرا عشان تقبس يا اخوانا. عينوا الاشراف ده بيدوا لي واحد من اثنين، بيدوا لي اثنين. الاشراف ده بيدوا لي زول بيكون قاعد معاك في ال live من A to Z عشان يدير ال live، ده واحد. الثاني بيكون داعم، هاي الغاية الاعلى. انت قاعد تكون قاعد في ال live ولا داعم، يدوك لو كيف يعني؟ قال لي طبعا ود الاصفر ما كان انا عندك، قال ده لي انا ده ود الاصفر ما جدا كان كده عندك، تلقى قال لي اشرافي اول ما اجي المرة الجاية تديني اشراف. يلا امبارح انا ما فتحتها، قمت اسف فتحت، قام جا. قلت والله شفت اتخارجت له اشراف من ما في، عرفتها؟ ايوه داعم تديه. خرجت اشراف. انا انور لك معرضك ده كله. انت عينت للمعرض. انا معي انت قلت ممكن، انا قلت ممكن، انا معي انت لكن قلت ممكن. يا اخي والله تستاهل، يا اخي والله تستاهل كله خير. الله انا ذاتي يعزك. بس ما فطرت ليه عشان صايم ومغربنا ما أذن، كان ما كده كان عادي يعني عادي. شغل قائد اعلى، قائد اعلى. يلا يا اخي الغاية جلت يا اخي، انت ما لقيتينا في عزنا ذاك، هسه كده نحن جلسنا ما لقيتينا في عزنا وما لقيتينا زمن الجيش. هسه نحن في ركود وفي نوم نوم عميق. okay، كيف الوضع ده كله يتغير؟ يا رب. يسكر امين. يعابر كأسه وعيناك خمر، وعيناك خمر بلا كؤوس تسكر، وعيناك سحر مترف كاد يهلكني. شعر الله الله. البرنس كفو. قوي. هاي. اللي جاب له كلام ده كده، انا خير عندي، انا اخليك، نلتقي ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. يلا اديك غسان العافية. الله يعافيك القائد العام، الله يعافيك يا عز. يا غسان اقطع وشك عليك الله. يلا يا شباب، شكرا لكل الناس اللي كانت موجودة، شكرا لكم، شكرا لتكبيساتكم، شكرا لتعليقاتكم، ممتنة لوجودكم، كل الحب لكم. الله يسعد قلوبكم، الله يكرمكم. كيف ممكن نكون أفضل وأفضل وأفضل وأفضل، ولاقيكم بكرة إن شاء الله. كل الحب.